السلام عليكم ومرحبا بكم. فيديو جديد اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش درنا هذا الحيط هذا، كيفاش درنا له التغليف ولا l'habillage mural بالخشب، تيجي زويون. هذه البلاصة ديال التلفازه، تشوفوا واحد la différence ديال الصباغه. انا كنت ما صبغتهاش حيت كنت عارفه راسي بغيت ندير له داك l'habillage. هنا جمعنا الصالون من الغبرة، ودابا ان شاء الله دابا راه عيطوا ليا مالين اللي غادي يجيو، راه قرابين يجيو دغيا. قلت نصور لكم كيفاش كانت وكيفاش غادي تولد، كيفاش ولات، وان شاء الله وتشوفوا النتيجة النهائيه. وغادي نعطيكم الاثمنه ونعطيكم حتى الوقت اللي تيستغرقوا في هذا الشيء. هذه الخدمة ديال اول نهار، كانوا جاو لصقوا هذاك الباندات مع الحيط وداروا هاد البلانشات ولا هاد الطروفه ديال الخشب هذا. المهم هذا النهار الاول داروا هكا وغلفوا حتى الساريه. دابا نوريكم بالتفاصيل كيفاش تيديروا. شتي كي كيديروا هادو تلصقوهم مع بالسيليكون وب تيفيكسيوهم مزيان في الحيط وعاد تيفيكسيو عليهم. هنايا شتيو غلفوا هاد الساريه كاملة، خرجوا لها الضوء، وهذا كان العمل ديال النهار الاول. النهار الثاني دابا انا تنخليهم حتى تيساليو تيمشيو بحالاتهم عاد تنصور لكم. النهار الثاني بدات تتبان المعالم. انا درت هنايا شتيو درت بلاصة ديال درت 4 ديال المجوره، وراه كبارين المجوره، وهذاك الوسط اللي تيبان لكم gris هذيك نخليها هكاك محلولة. فين غادي نديرو مثلا سميتو شي حاجة ديال التلفازه home cinéma ولا، وهذيك غادي نديرها واحد الفيترين صغيرة بزاج، وهذه بلاصة ديال التلفازه هاد ال gris. وداروا هاد ال bardage في الوسط، يعني من الجناب كان الخشب simple وفي الوسط كان ال bardage. وكانت هنا في اليوم الثالث صافي بداو تيركبوا داك النجوره وبداو تيديروا les séparations. هنا داروا les séparations اللي حدا الباب، كان في الاول كانت بحال هذا الشكل، وداروا les séparations الاخرى بهذا الشكل هذا. ما عجبتنيش، ما جاتنيش مواتيه، جاتني وحده كبيرة وحده صغيرة والاشكال مختلفة. هذا دابا اللي شيرت لكم ليها بالخضر، جيت انا صافي طلبت منهم يعاودوها لي، حيدوا لي هذيك اللي حدا الباب كاع في خطره وعاودوها ليا بحال الاخرى. كانت فيها هاد الساريه تا هما كما تتشوفوا، هاد الساريه هكا وفيهم هذيك les niches. ها هي النتيجة ديال النهار الاخير، وهذه النتيجة النهائية من بعد ما ركبنا التلفازه، ركبنا الزاج ديال داك الفيترين. المهم قضيت وعديت بداك الشيء اللي كان عندي، حتى ان شاء الله نشوف ديكورات على حساب. كل ما خرجت بانت لي شي حاجة مزيونه راني دابا نشريها. درت هاد les home cinéma كانوا عندي، هادشي علاش خلينا لهم البلاصة مبغيناش نضيعوها. وهكا درت التلفازه وبانت لي التلفازه محقوره، بانت لي صغيرة فاش علقناها، ولكن كانت النتيجة زوينة، انا عجبتني. جات هكا séparation هكا، والمجوره جاو كبارين وغارقين. دابا تشوفوهم يهزوا لكم شحال من حاجة عندها علاقة هكا بالكتوبه، التلفازه، اي حاجة. شوفوا قداش المجر كبير وغارق. هنايا درتنا فيهم غير ال play والسلوكه، les chargeurs، télécommande، اي حاجة تتلف تنديروها هنايا في هاد المجوره هادو، كبارين وغارقين. 4 ديال المجوره كانوا، وهاد الوسط كنت درت فيها هاد ال home cinéma. مازال ما درت لا ديكور لا حتى شي حاجة، قلت حتى المهم تنبغيش انا نشارجي بزاف، درت داكشي اللي كان عندي حطيته وصافي. كانوا هاد les niches هادو، درت هاد les veilleuses هكا هابطين هاد الضو، وهذه séparation اللي كانت في شكل ورديتها بحال هادي حدا الباب. مازال الفراش وكل شيء راه دابا ان شاء الله دابا يشد نوبته حتى هو يتعاود. هذه la vitrine هذه كيف شوف كيفاش جات مع الزاج، فيها حتى هي الضو، جات زوينة. وهكا كانت النتيجة النهائية ديال هاد l'habillage هذا. انا عجبني، وانتم شوفوا راي ديالكم واش نتوما عجبكم. ويلا نودعكم ان شاء الله في فيديو الجاي باذن الله. يلا السلام عليكم والى اللقاء.